الجزائر محاصرة، موريتانيا تغلق الباب، والمغرب يدخل نادي الكبار. معنا اليوم ضيفين كريمين مباشرة عبر الأقمار الاصطناعية، الأستاذ ياسين الخبير العسكري والمحلل الاستراتيجي، وكذلك الأستاذة ليلى الإعلامية المتخصصة في الشؤون المغاربية. نبدأ بدون مقدمات. مساء الخير مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج الصحراء تحت المجهر. الموضوع ديال اليوم هو أزمة الجزائر في تندوف، غلق موريتانيا لمعبر البريكا وتوسلات البوليساريو، وفي المقابل المغرب يتحرك بقوة ويدخل رسميا نادي الصناعات العالمية الكبرى. ومعي في النقاش الأستاذ ياسين الخبير العسكري والمحلل الاستراتيجي، وكذلك الأستاذة ليلى الإعلامية المتخصصة في الشؤون المغاربية. لنبدأ بدون مقدمات ونذهب عند الأستاذ ياسين عبر الأقمار الاصطناعية. الأستاذ ياسين، أشنو هو الرأي ديالك في هذه الخربطة إن صح التعبير اللي كتمارسها يعني الحكومة الجزائرية أو النظام الجزائري والعسكر تحديدا ضد المغرب وكذلك موريتانيا بعد ما غلقت الحدود ديالها مع الجزائر؟ شنو هو الرأي ديالكم في هذه المسألة هذه؟ مرحبا أخي، أولا السلام عليكم، تحية لكم وتحية المشاهدين الكرام. خلينا نكون واضحين من البداية، الجزائر الآن في ورطة عسكرية حقيقية، والاجتماع اللي كان في تندوف الأخير كان محاولة فاشلة للضغط على موريتانيا بعد ما غلقت معبر البريكا، المعبر اللي كانت البوليساريو كتمشي منه لضرب الجدار الأمني المغربي. وموريتانيا قالتها بصريح العبارة، قالت بأنه القرار سيادي وأمني، يعني الجزائر ما بقاتش كتحكم حتى. اسمح لي استاذ ياسين على المقاطعه، الاستاذه كتشير بانها ربما عندها شي اضافه ما قلته الان. غادي ندوزو عند الاستاذه ليلى. تفضلي يا استاذه ليلى، ربما عندك شي اضافات على ما قاله الاستاذ ياسين، تفضلي. نعم يا اخي، بغيت نقول لي غير ما تنساش ان هذا الغلق ماشي عادي. هنا كاين تحول استراتيجي. ربما موريتانيا بدات تفكر في المصالح ديالها وكتشوف ان المغرب هو الطرف اللي كيربح وكيصعد عالميا. الدعم للبوليساريو بدا كيتبخر، والناس اللي كانوا كيصفقوا لهم اليوم كيتوسلوا باش ترجع المعابر. هذا مشهد مؤلم بصراحة. شكرا استاذه، وندوزو للسياسيين. سياسيين، واش كتعتقد ان البوليساريو على وشك الانهيار؟ شنو هو الراي ديالك فيما قالته الاستاذه؟ نعم اخي، صحيح 100%. المناطق العازله تغلقات والبوليساريو محاصره، او المعبر الوحيد اللي كان كيوصلهم تسد، والجيش المغربي في حاله استعداد قصوى، غير كيتسنى الاشاره من يعني الدوله المغربيه. والقصة ممكن تعاود نفسها بحال 13 نوفمبر 2020. عفوا على المقاطعة، ولكن شنو هو الرأي ديالك فيما قالته الأستاذة؟ صحيح أخي، تفتكروا وقتها البوليساريو كانوا كيرميو السلاح وهاربين، وما نفعهم لا الجزائر لا سلاح روسي. اليوم السيناريو غادي يكون أقوى، لأن المغرب ما بقاش كيتعامل مع دويلات صغرى، راه دخل في مصاف الكبار. شكرا لكم ليلى وسفيان على هذا النقاش الزوين والمثير، ولكم أنتم مشاهدين الكرام ولا تنسوا أن تشاركونا آراءكم. وشنو كتوقعوا في هذا الصراع؟ هل يجب تصنيف البوليساريو كجماعة إرهابية؟ وإلى أين يتجه المغرب في ظل هذا التحول الاقتصادي الكبير؟ إلى اللقاء في حلقة قادمة من الصحراء تحت المجهر، ودمتم في رعاية الله.